في وسط حزني الذي بات طويلا عشت مهموما كثيرا، نسيت أن هناك ربا يدبر وييسر الأمور، وكيف كان حالي حينها، وكيف لي بأن أتذمر وأيأس وأنسى بأن الله موجود في كل حين ويعلم خافية الأمور. وكيف لي أن أيأس ورحمته وسعت كل شيء وهو معي أينما كنت، يكون معي في فرحي وحزني ومصيبتي، وهو معي في الرخاء والشدة، فكيف لي أن أحسن وهو عند دعائي وشكواي مجيب، وعند العطاء في الخير يزيدني فضلا من عنده. لكن وربي ما دمت معي لن يدخل الأسى في داخلي، سوف أتفاءل ما دام الله معي، فإن الدنيا فانية والحزن والخوف فيها مليء.